كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير ما شاء الله. قالوا بلى قد جاءنا نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير قد جاءنا نذير. النون के बाद अलिफ है ना, इसको खींचना है. قد جاءنا نذير. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. जी माशाल्लाह. अब किसी और को मौका देना. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअु वाव भी है ना. वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअु औ नअक़िलु मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर. माशाल्लाह. जी रहमान भाई. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. माशाल्लाह. आगे पढ़ ले. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. आगे पढ़ ले. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. ما شاء الله. يس حاجی سفیر صاحب. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. ما شاء الله. जी हाजी साहब, हाजी रफीक साहब. أولم إلى الطير صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. जी मुश्ताक साहब.
هو جند لكم هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إن الكافرون إلا إلا في غرور. ما شاء الله. تنوير भाई. بسم الله الرحمن الرحيم أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه أمسك كاف لايته أمسك رزقه مم. بل لجوا في عطب عطو ونفور. ونفور. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين. ما شاء الله अजान का टाइम हो गया तो इंशाल्लाह बाकी इंशाल्लाह दुआ नमाज के बाद होगी इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।